كيف بتحبوا تعملوا المسخن؟ على اصوله ولا رولات؟ اليوم ما رح نعمله لا هيك ولا هيك، رح نعمله بصينية بالفرن بأسهل طريقة، ورح يطلع معكم بشهي يا جماعة. ورح أحضر جنبه السماقية الملوكية اللي رح أقدمها جنب الصينية. ما تتخيلوا قديش رح تطلع ملوكية فعلا. اللي ما جرب هالصينية فاته كثير. لهيك قبل ما نبلش، دعمكم لإلي جدا مهم، like و comment على الوصفات، واحتفظوا بالوصفة وشاركوا الوصفة على صفحتكم لحتى تلاقوها مباشرة متى ما احتجتوها. هلا أول إشي نصلي على سيدنا محمد وبسم الله الرحمن الرحيم. للسماقية أنا رح أضيف معلقتين لبن ومعلقتين طحينية ومعلقة صغيرة ملح ونص عصرة ليمونة وثوم مهروس، وآخر إشي معلقة كبيرة من السماق البلدي. وبعد هيك رح أحركهم كثير كثير منيح وأقلبهم بالمضرب هذا المضرب اليدوي لحتى يصير القوام كريمي. تمام. بعد هيك بتكون جاهزة عنا مثل هذا الفيديو. شوفوا كيف هون بالفيديو بالضبط هيك. طعمتها يا جماعة غرام، عشان هيك اعملوها دايما جنب صينية المسخن، رح تطلع معكم بتشهي يا جماعة. هسا هون رح احكي لكم كيف انا بلشت بالصينية. اول اشي جبت انا تقريبا دجاجة ونص، لانه اصل هاي الاكلة اصلا دجاج وبصل. okay، رح اجيب دجاجة ونص ورح اشيل عنها الجلد، ورح اشيل اي زوائد، وراح اضيف عليها ليمون، طحينيه، ملح ليمون وخل، وراح انقعهم 5 دقائق فيهم لحتى يصفوا الزنخه. وبعد هيك راح اغسلهم مثل ما انتم شايفين بالفيديو. هيك انا عم بنزل عليهم المي بعد ما نقعتهم بالملح والليمون والطحينيه والهاي، حطيتهم على جنب، خليتهم يصفوا الزنخه، بعدين غسلتهم. okay، هسه بعد هيك راح اضيف ثوم مهروس وزيت زيتون. تمام، راح ادعكم طبعا كثير منيح بالثوم المهروس وزيت الزيتون ودبس الرمان. هسه دبس الرمان يا جماعة بشهي مع هاي الأكلة، جربوه، ما تستغنوا عن الشغلات هاي اللي أنا بحطها بالفيديوهات، جربوها رح تعطيكم نكهات جديدة يا جماعة. هسا بعد هيك رح أحضر أنا بهارات البصل وبهارات الدجاج. أنا دايما الطبخة بحضر بهاراتها أول إشي، خلص هيك بحس حالي أنجزت. بهارات الدجاج هي يا جماعة ماجي، ملح، فلفل أسود، هيل مطحون، بهارات مشكلة، كاري، كيجن، بابريكا، هدول الشغلات كثير كثير مهمين. ورح نضيف معلقتين كبار من السماق البلدي كمان. هلا الفرق بين السماق البلدي والسماق الثاني، السماق البلدي بيعطي طعم وبيعطي حموضة بتشهي يا جماعة، هو هذا الأصل. السماق الثاني هذاك بيعطي بس لون. okay، عشان هيك انتوا رح تجيبوا الاثنين، رح تجيبوا اللي بيعطي حموضه وطعمه واللي بيعطي لون. وضيفوا مثل ما انا قلت لكم بهارات صحيحه، هيل، قرنفل، ورق غار، بيعطي نكهات خرافية للصينيه. وبعد هيك انا رح اعمل ثقوب بالدجاج لحتى يتنهنه بالزيت والبصل والبهارات والثومه مثل ما انا قلت لكم، مثل الفيديو تماما. شوفوا. بعد هيك انا رح اقطع البصل، اصل الاكلة بصل ودجاج. رح اقطع انا بصل كثير يعني، لانه رح يذوب في الاكلة. okay، فعشان هيك رح نقطعهم حجم وسط، مو صغير ولا كبير يا جماعة، جوانح يعملوهم. بعد هيك رح انزل ماجي وهيل وفلفل اسود وبهارات مشكلة وسماق يا جماعة.